سلام حبيباتي، أنا اليوم عملت لكم تحلية بنينة روعة. تابعونا حبيباتي للآخر باه تستفادوا، وما تنساوناش ال j'aime حبيباتي، واللي خاطي مشترك يشترك في قناتي. درك انا نهز لكم قطعه باه تشوفوا القوام تاعها، هي بنينه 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 روعه، والتحضير تاعها ساهل، تقدروا تعملوها في 5 دقائق تكملوها، بنينه روعه البنات. دركا نروحوا مع المقادير. انا عندي 2 كيسان تاع فرينه، اعملوهم شوي مليانين. وعندي نصف كاس تاع سكر، نخلطهم هيك مع بعضهم حتى يتخلط السكر مع الفرينة مليح. انا عندي باكي تاع زبدة، قسمته تا 250، ديت 150، هذه راح نستعملها والاخرى بعد نستعملها. دركا نبدا نربيها، لازم تعملوا في الفرينة وتربيو بالطريقة دي. دركا تخلطوها مليح مع الفرينة حتى تولي مفته كاملة. هاي الطريقة واضحة، لازم تخلطوها مليح مع الفرينة هذيك الزبدة. دركا انا كي خلطتها مليح حطيت المقله على النار، وحطوا غير القليل منها، ما تحطوهاش كاملة. درك انايا نقعد نقلي فيها بالطريقة دي. شوفوا دركا يبدا تحمر معايا، كي تحمر معاكم طفيو عليها تولي صفرة معاكم. دركا انا طفيت عليها، ها هي بالطريقة دي. انا عندي 2 حبات تاع بيض، وعندي سكر عادي 2 ملاعق ونصف. وعندي النشاء 2 ملاعق ونصف. الملاعق بصح اعملوهم مليانين، ونبدا نخلط فيهم. انا دركا نبدلها من هنا خاطر جاتني الوحدة صغيرة وساحت لي، انا درك نبدلها. حطيتها في الكاسرونه لهنا ساعدتني، خلطتها مليح. لازم تخلطوهم هيك مليح، وبعد تبداو تضيفوا الحليب. عندي 3 كيسان حليب. انا نخلط الكاس الاول هيك مع المكونات هذوك مليح، وبعد نصب الكيسان الاخرين اللي قعدوا لي، هذا الثاني ونزيد الثالث. درك انا نحطها فوق النار ونقعد نحرك فيها، تقعدوا تحركوا فيها طول حتى تبدا تعقد معاكم بالطريقة دي حبيباتي. درك انا ضفت لها الزبدة هذيك اللي خليتها، وعندي لافاني زدت ضفتها، هاي بدات تعقد لي عليها، حطيتهم في الاخير ونقعد نحرك هيك مليح. درك انا كي عقدت معايا نطفي عليها، واعملوا اي moule عندكم، دائري ولا carré ولا قلب، اللي عندكم اعملوه بالطريقة دي حبيباتي. وانا حطيت دركا الفرينة اللي عملتها حمصتها، هي تجيب بنينه روعه، وتقدروا تعملوا بها اي تحلية. روعه روعه الفرينة دي كي تخدموها بالطريقة دي. ودركا نحط الكريمة فوق منها، حاولوا تعدلوها هيك مليح، ونزيد نحط عليها. الفرينة هذه اللي حمصتها، لازم تقيسوها كاملة، وحاولوا تعرفوا تقسموها باه تجيكم الطبقات قد بعضها. دركا نزيد نعدل هذه ونفرخها كاملة انا الكريمة. هي تجي بنينه روعه. والفرينه دي اللي خدمتها البنه تاعها روعه البنات، جربوها. وتقدروا كما قلت لكم تقدروا تعملوا اي تحلية بها. دركا كي كملتها نعدلها بالملعقه هيك، والتزيين اختياري، تحبوا تزينوها كما تحبوا. انا كان عندي دوما les cigares عملتهم. بالطريقة دي دركا انا حطيتها في الثلاجة حتى حكمت روحها، وبعد كي حكمت روحها راني جبدتها نحيلها ال moule بالطريقة دي. شوفوا كيف ما جات معانا، هي جات روعه. دركا نبدا نقص فيها. انا نقص لكم قطعه باه تشوفوها حبيباتي. شوفوا كيف ما جات، هي البنه تاعها والله روعه، تجي بنينه بزاف. تقدروا تعملوها في رمضان، تقدروا تعملوها في السهرة، هاو قريب رمضان ويجي، تعملوها فيه. الى اللقاء حبيباتي، الى الفيديو القادم.